هنحط ميه زي كده نملاها مع البولز ونشوف هيحبوها اكتر ولا ايه. والميه تبقى تحت والكوره هتبقى فوق، عشان دارين كانت عايزه كده من الاول. تعالي يا دارين ادخلي. You like it like this؟ هي دارين كانت عايزه كده من الاول، ميه وكور. انا ما كنتش عايزه الغوص بس هي بتحب تلغوص. شطور يا توته شطور. واو طبعا لوسي الجميله بتحب الميه زي عينيها فراحت داخله. انتي تحبي الميه يا بطه؟ شطوره يا بطه شطوره. اي حاجه فيها ميه لوسي دايسه على طول. واو دارين بتلعب في الميه وهتاخد معاها البابي. خايف البابي خايف يلعب في الميه. انتي خايفه يا بطه؟ عجبك؟ لا بيهرب ما عجبوش. نروح نلعب احنا بقى. باي.